ريشانة ومشتقلانة قبة وشت آسة أمتناية كهنة مقلسة أرخن خبيوة بشينة إثية إديو يوما قداها زوياخا تبياش اللي مقيمة ببرسة أكيتو ريشة شيتا باوليتا أشوريتا ختا اشتا ألبي وشواما واشتي وقطشا قابلوخني وخ بشينا قداها زوياخا دبياش اللي مقيمة بيث خويادة نش آطورايا وبعضرانة الدار العراقية للأزياء بخواشة مغزيتا دلوشة مديناية تشعيتناية وهرهادخ يرتو تناية ومدري بخواشة خا بيدقلا خا أمنايا ويرتو تنايا بهيوي واخ بت مسوي الخيالوخن عيادة إيث جو مشارثة كل خا خرزة ينزو ياخا تبايش مقيمة واليتلا دمشارخلا بكليثة خا دقيقة شتقة إيقارة الآني دشبخلن دمي زكايا قبط خاطر صوثة أمتا وأطرة مدري لا منشخ الداني شورة ونشة وقورة دغرقلن جو جزيرة سياحية جو موصل كلن مغذاذة بخاي قارة جورا كالخ خدقيقة شتقة إيقارة الأروخواثي بسيمة رابا بشورايا طلبا من مياقرتا بهيجة داود ناطرازة خويادة نشئات هرايا مقروءة قاتن خا مملا بداها برست شلام عليكم كن شطاوة بخليتوا لي إن قالي لها وباسيمة إنا بينهم شاركنا من نيخون أبنين خدشمريتا كل شيء تو بلبخذيا أكيتها وبريخة الليخون بني أمتي إكتيتو بعمارة وكنشان خبيوة هاويتون منتيانق وخيو ثيخون وصاخو صلامة كل شيء أمينا إيث. السلام عليكم أيها الحضور الكرام. أولاً نرحب بالوفد القادم من بغداد من دار الأزياء العراقية لتعاونه معنا في هذا المهرجان. شكراً جزيلاً لوجوده معنا. كل عام وهما بألف خير. بمناسبة رأس السنة البابلية الآشورية أكيتو. أكيتو هي كلمة سومرية تعني ريش الشيتا. ريش الشيتا يعني رأس السنة. رأس السنة الجديدة يعتبر هذا العيد هو من أقدم الأعياد التي عرفتها الحضارة الإنسانية، ولا يزال مستخدما إلى الآن، ويستخدمه شعبنا الآشوري كتقويم قومي، ويحتفل به منذ القديم وإلى الآن أبناء بابل وآشور، ونحن على العهد باقين نحتفل به. وتقام في هذه الأعياد النيسانية الاحتفالات والمهرجانات لمدة 12 يوماً، يبدأ من 1 نيسان ولغاية 12 من نيسان. وفي هذا الشهر شهر العطاء والخير فيه طقوس ومعاني رمزية لرأس السنة الجديدة لعيد أكيتو، أي بداية الحياة واعتدال المناخ لبدء حياة جديدة.
وفرصة الحصاد الغلة بعد فترة من التعب الذي كان في ذلك الزمان يمارسونه كعيد لحصاد ما زرعوه في فترة قبل النيسان، وغيرها من الطقوس التي كانت تمارس في هذه الأيام. وكان اتحادنا دائما سباقا في إقامة احتفالات في أيام نيسانية التي كنا نحتفل بها. واليوم هو 7 من نيسان، هي إحدى تلك الأيام، ونحن وأنتم تشاركوننا هذه الفرحة بإقامة هذا المهرجان، نرجو أن ينال رضاكم. أعزائنا الحضور، لتعريف نبذة مختصرة عن اتحادنا وأهم نشاطاته. اتحاد النساء الآشوري هي منظمة جماهيرية طوعية غير سياسية وغير حكومية، تهتم بقضايا المرأة عموما وقضايا المرأة الآشورية الكلدانية السريانية خصوصا من أجل الرقي بالمرأة ومكانتها في المجتمع. لقد تأسس اتحادنا في 3 من أيار عام 1992 في إقليم بعد الانتفاضة، وكان لنا في الإقليم فرعان، فرع في دهوك وفرع في أربيل. وبعد أحداث 2003 تم فتح أفرع في بغداد وكركوك وسهل نينوى، وعقد منذ تلك الفترة منذ تأسيسه وإلى اليوم 8 مؤتمرات، ولديه عدة لجان في جميع مناطق تواجد أبناء شعبنا، وله حضانتين، حضانة دام إيل في أربيل وحضانة رام إيل في دهوك نهادرة. أهداف الاتحاد هي توعية المرأة في إطار التوازن والمساواة، والتأكيد على رفض التمييز بين الجنسين، والعمل على تطوير قدرات المرأة ورفع مستواها الفكري والثقافي والعلمي، ولكي تكون عنصر فعال في بناء المجتمع. التأكيد على مواصلة استمرار تعليمها وإبراز استقلالها اقتصاديا لكي تتمكن من نيل حقوقها. العمل على إيصال أكبر معلومات قانونية وتشريعية لكثير من النساء في مجتمعنا. بث الوعي القومي والوطني وإحياء المناسبات القومية والوطنية، والحفاظ على التراث والإرث الحضاري للمرأة الآشورية في بلاد النهرين. حث ودعم تعليم لغة الأم، اللغة السريانية. حرص الاتحاد على إدامة وبناء علاقات متينة مع منظمات في الوطن والمهجر، وبناء جسور التواصل مع أبناء وطننا في المهجر. نشاطات الاتحاد يقوم بإقامة ورش عمل وإقامة الدورات والمهرجانات الأدبية والأسواق الخيرية
وكثير من الأنشطة الاجتماعية التي تخدم المجتمع، منها الثقافية والفنية والرياضية. فتح دورات في كافة الاختصاصات من الأشغال اليدوية والحرف والتعليم، دورات تعليم لغة الأم ومكافحة الأمية، وإقامة مشاريع التي تساهم في رفد العائلة في الحالة الاقتصادية، تمويلها الاقتصادي، دعم نشاطات الأطفال وإقامة النشاطات في يوم الطفل العالمي، وإقامة مراسم للأطفال واحتفالات وفي مناسبات كثيرة، منها الأعياد الميلاد وأعياد رأس السنة البابلية الآشورية. وختاما أرجو أن يكون هذا المهرجان عند حسن ظنكم، وشكرا جزيلا وأهلا وسهلا بكم مرة ثانية. شكرا. تودي. بسم ترابة رابيتا مقروة وخا قبل طيبوثة ربثة قام مكتوة صياروثة نهضرة لايف أو بقراش لدها عدعيدة هاويتم بالسيمة رابا أدية بها وخ عم مملد ميقارتا ويلت قوارقس مشتالنتات تخيانو يا ثيقا ونايت خيادة نشيئات ورايا خمملا بداها عدعيدة ودا مضيتها بدن الوشت بيشي مقروة. سلامة السيدات والسادة الكرام، أكيتو بريخة اللوخن كلوخن. يحيي اتحادنا اتحاد النساء الآشوري بالتنسيق مع اللجنة العليا للتعايش السلمي مكتب المرأة وبالتعاون مع الدار العراقية للأزياء اليوم بإقامة عروض للتعريف بفنون أزياء حضارة وادي الرافدين القديمة، حيث تركت لنا حضارة وادي الرافدين القديمة تراثاً زاخراً بمختلف مناحي الحياة العلمية والفنية، منها صناعة الألبسة للملوك من خلالها نرى التماثيل الآشورية وأزياء متنوعة، منها زي الملوك والأمراء والضباط والجنود والحاشية والنساء والغرباء. إن الأزياء الحضارية منحدرة من الأزياء البابلية والآشورية، ومضافاً إليها ابتكارات جديدة، فمدينة بابل وآشور كانت موطن الأفكار والثقافات والإبداع في مجال الفن والأزياء لقرون عديدة. تتميز الأزياء الرسمية بعدم وجود تغيير فيها والإبقاء على نفس التفاصيل في مختلف العهود الآشورية، فقد كانت أغلب المعلومات المتوفرة تشير إلى أن أزياء المرأة مقتبسة من النساء الأسيرات، ولكن هذا لا يعني بشكل كلي، فقد صورت لنا الألواح نماذج الأميرات آشورية يرتدن الزي الآشوري. في الختام نود إلفات النظر إلى إحياء معالم الحضارة التاريخية والإنسانية التي هدمتها عناصر داعش والأيادي الهمجية، لا سيما جدار المعابد والألواح التي تظهر عليها الرسومات المختلفة لملابس الملوك والأمراء وبقية طبقات المجتمع، حيث نريد أن يكون هذا النشاط فرصة لتسليط الضوء للعالم من أجل أن نحيي هذا التاريخ بعد أن أطفأ بريقه تنظيم داعش الإرهابي. شكراً. بسم ترابة بيقرت وايلت مدرخة قبل طيبوث رابا جورتا مقروبة بخ صالون دايموند أو تي وشم دنيا
صالون دنيا إلى معهد وصالون هاي بسم ترابة ميقرتا أيلين قملة بمساقلة سامزودة من داني بناثة ديت خزيت ولات مغزي أنا الوشة هاي بسم ترابة مدره أدي بهاوخ عم غدام شختا مقروالة قاتن ميقرتا ما خرتن خبوتا منال أبونا شلام اللوخون شحتي دي الشمح خبنيسن من ألقش كمثينوخن خشلامة أمي حبة وإيقارة وبوسامة وقطلبا تآذي جماعة درخشة كل زون القامة وما زلت دمحرة وحوياذا ديا دياسق رمرامة نيسن يا ملكة ديرخة بقاوحك بذخي ورد وبقخة ثيل بهار ومثي أمح بركاثة ديل خبنيسن ومعلويد آثة هيودم حيدخ بغداد وبغداد طربخ إداثة بخبنيسن برسلة شمشد أكيد وبهيري يماثة سقلن العليوثة ونشيلا ميلي نهواثة ولا نسهذ ودريلا بقوراثة بغريميثة وروحي جيبد آلهد برياثة شوقلي تخرونا شوقلي بسموثة ديوماثة آني وخ بني أمتن آني وخ مشرياثة قبان وخك ما أمرك ما بهرخ خشكد ليلواثة بس يا أمتا وققريش ودم زنقر قالخ وبس يا أمتا ققريش ودم زنقر قالخ بيني برياثة قرقش من شنثخ وخيب شمشد قدم ياثة قد بخي وردخ قوطران ودشياثة أثرا والسنيقة منن بالخونة وشاش الدرقش ياثة خبنيسن هو التريسر يماثة ما في تخلب زوياحة ورمش ومشحياثة ما زلت الزوياحة كمدشنا وكيرخة تريسر يماثة بصخوثة كشبخة قوم أولاد الزوعة بيوم خرايخ وردك بقخة وهو توصيف بسم ترابة يقرت منال أدي بهاوخ أم خوباطة مقروي لقاتا شورة مدرسة عشتار
بسيمة رابا الشورت مدرسة أشتار والرابيتا مرلن آين تيو ملبت للداها خوباطة أدية بتمشارخ المغزيثة الدنة الوشة مديناية وتشعيتناية وهرهادخ يرتوتناية اتلي خاط أنت تمنتا بين مرنا بلشانة عربي. شكر وتقدير إلى الدار العراقية للأزياء السيد عقيل إبراهيم المندلاوي المدير العام للدار، السيد آر سبيان مدير المعارض والتسويق والوفد المشارك في العرض التاريخي مهرجان عروض الزي الحضاري والتاريخي والفلكلوري لبلاد الرافدين، السيدة تمارا الخفا، السيدة هدى عثمان، والسيد سرمد داود.
شكر وتقدير لوفد الدار الأزياء العراقية اللي قدمونا هذا العرض الجميل. ألف شكر لكم. وأيضا شكر وتقدير إلى معهد وصالون دايموند اللي هو شوفنا هذول البنات بهذه الصورة الجميلة. ألف شكر لكل من ساهم في إتمام هذا النشاط. أديب خازخ الجلة خمالة. الجلة خمالة ديب تابلا يالو بناثم مغزيلا أوباني أو أي الوشتا تشعي تانيتا. يعني قاموم شريلة بزويا أن جلة خمالة فيش لخمندي هدخا مخطانة جابن أنا جلة وقال الدولة وزرنا اتلخا يودي خر أشترى بسنتك سناشة بخيلت لها ها وخماشة هرجو دن خادوياته ودناته بسيمة هدية اتلن خا عرض ينخا مغزيثة تدني عادة
البته مرخادت تنتيقة إنا بهيوي وخ ببرسد مغزيت الدواء عرض مغزق لهدية بهيوي وخ مخامخلة أن عادة أنا مديان الليلة خمندي ناشا ناخب بيا يعني أمرخ أو موديل قديمي لا أنا مديانة كل خا هدي أن خزخلة كل خا مندي كل خا باسوتة قيمي بيا دانا دي اتوالا مأناي اتلا مناي اني لابت كالو ختنا هلبت هدي بخزيتون خلولة إنا دانت قمثة مي أوديوا دخ أورا وكالو مودي لأن مدياني أن باسويات قيميوا بيا بيبي وخ كاوي مسويان الخيالوخن
راح احول. لما رندول زرنا يودي خمندي دقانة بس ما جانوخن هاوي بسيمة رابا لداها خوباطة ولداها شكلة مغزلة سودانة أنا ليلة بساملة كالي أيوة بس ما جاني طلب له مني مرة قرق أمرت مني لأن تود لأوى خوباطة أخنن هل بدي يضيتو أخنت لني باوي رابقو نالو جو دهوك جو أربيل
مري أنا ليه أمر ماني لويد لأخنا أول خباطة إلى بشمت خويادة نشأ أطورايك قاونا إيث كل إنا بيلي وبيلوخن برد مغزيل أي لاب تمرنا هاي بسيمة رابا ناشت نالا أنا هدمياتنت خويادة نشأ أطورايك وباوت نالا هاي بسيمة رابا هم ماشا خباطة ديي لا باش لبخن ان باو خينه لا كربيتو ان هم شباب ان خباطة ديي الى بريشه بنا اديو كل مديانا كل خباطا الى يرثو تنايه مدينايه كل مديانه تيقه ادي خرزن قال خبرقله انا مشانخ لبتخت بذقلاخه وباون بخواشه الأصلهات مديانة يرثو ثناية أتيقة تبيش يوم بلخة جزروتا جخيوطة ومنا من دي خكمة بالخانة أمناية بلطخ بريزة وفقدة رابيتا بهيجة وأرخن خبيوتينا إثية من قالوثة ومشتعلانا ميقري كل المغذاذة مشارق جوب ثختد آها بذقلاخة وهابتو بسيمة رابا لهذر توخن ومشوتة بتوخن أمن قداها خباطة أنا مديانة تشعي تناية تملى ديا من كل أبنياثة أنا إثيا وشركة ومثلا شكلة طيمانة إلى تشعي تناية وتشوبانة بتبرصوبة تتلين شوبة أمري بعربي بصمة جو تشعيتا هاي بسيمة رابعة أني تشكلون منن وثيلا ويلن أن مديانة قد شركي منن بدوة بيت قلاخة بسيمة رابعة خيمالاي مدابولي جامق ملون راولي خيمالاي مدابولي جامق ملون راولي هاشوري لصبختني رقودن شراخي جيني هاشوري لصبختني رقودن شراخي جيني خود شر صروخ هرا فرر اللي أطفاني خود شر توخ نورا فربسن دش مناني تطلو الشخورة أمي تبخل دمخ أم دمي ما تخل باوتة أمي بربر تتأتت يمي واشم بلاشت إتوتا لترقى تصدوتا واشم بلاشت إتوتا لترقى تصدوتا طلبخ لكل الموتى هتخمجها خيوتا طلبخ لكل الموتى هتخمجها خيوتا غود شرم لي منصورة فرفر الله التاني غود شر صروخ هرا فرف سندش مناني سيمون جبارة خورة لبو مليام صورة مومية لبات وخورة سحدة بتقاوم قورة خيمالاي مدابولي جامق ملون راولي هاشوري لصبختني رقودن شرق خيجيني خيمالاي مدابولي جامق ملون راولي هاشوري لصبختني رقودن شرق خيجيني خودن شر صروخ هرا فرر اللي أطفاني خودن شر توخ نورا فربس دش مناني واشم بلاشت إتوتا لترقى تصدوتا طلبخ لكل الموتى